يا هلا يا هلا يا هلا. اليوم قلنا نأخر كل الفعاليات، خبركم اليوم ليلة 27، عسى الله يتقبل منا ومنكم. قلنا نبي نريح ولا ننام ناخذ غطا، بس خالي يقول لا، عندي الفعالية اليوم، عندي الفعالية. وهو دحيم ما ادري شو السالفة، يعني تجمعين بدري السلام عليكم. كم الساعة؟ اليوم ليلة 27، قلنا انتم ما ابو شيء اصلا. ايه شو ابو شيء؟ كنت ما احنا مزين فعالية، يعني نتسحر هوا. لا تشبع لا تشبع. ما بقى الا شوي. انبهت. نبدا يا عم. يلا بسم الله. يلا الخال قاعد نحترم. الخال فدوى الكشخته. غريب يا اخي الشواحني، علوم خالي. هلا اخوي باسل، كيفك باسل؟ انت باسل؟ عبود هلا بعبود. ما اقدر يا عبود، الله يبقيك. والله احنا جالسين نصور الخلاص. ايه الحمد لله رتبنا الامور. حلو. الان إيه قلت كذا عشان تغطي اللي وراك. ترى عادي صدق؟ يقولون، وانا ما ادري شو آه. الشركة يقولون ذي عزيزي انت بتصدق، حتى لو يقولون ان على لسان الخال. وهو موجود صدق، بس يقولون لا تصدق. اجا زينا فعالياتنا. فعاليتنا يلا. فعاليات حلوة وجذابه. هلا بالريف الثلاثي والهين عليه غريبة. مشية اليوغا، طبخة اليوغا. والان نفك الذبيحة بطريقة اليوغا. شلون تفكون انتم بطريقة اليوغا؟ قص معي قص معي قص معي، حاول تسمع. ايه. عن ام يلا السماء. الثاني. ايوه يلا يلا. خالي ابو دحيم، سام. سؤال على الطاير، هل المراهقة لها عمر؟ لا ترى الجد حرج انت بتجاوب. لا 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 عمر. ولا فعلا. لا عمر. صدق؟ ما لها. لا مراهقة عن مراهقة تختلف. لا لا وناس وكذا، بعض الناس يقول لا انتم كبرتوا. فرق عن الوناسه والمراهقه. مراهقة تختلف عن الوناسة. نعم المراهقة تبي انك نربطه؟ مثلا كذا تبي قاعد نربطه؟ تصور انت خويك تلحط فجاة، هذه من- مراهقة. هذه مراهقة. بس طيب. انك تقولوا ايه هذه مو مراهقة. اليوم وش لنا قنيصي. والله يا روني يا بنش بخالي، والله يا بنش به. جاي. وش قال لك يا روني؟ وش كلام؟ لا لا يا شيخ خلي انا يجي بعد شوي. وش قال روني؟ وش قال؟ غريبة ما علمنا. غريبة انتم. احمد خليك جنبي لا تروح منا ولا منا. هو جنبك يا خالص ما شفته. إيه مع العين اللي ما اشوفها. غريبة وانا مع العين اللي ما اشوفها. غريب التنمر. ما تنمرنا يا خال. شوف طبعا سمنة ابو محمد. ايه هذه سمنه يلا الله. ايه انها الله الله. الله وش الشغل ذا؟ حركتات. اي والله. لك شح مليت انا ما ودي اقطع رزق احد. والله قلت اليوم بشتغل. عشان الرزق بيد الله. الحمد لله. اي والله. برزق خلق الله. انا اشهد. اللي وراك يعني. ما ابو احد يتسذوب. هي هو صرف صرف. اليوم وجبتنا عبارة عن عن عنوانها الكبير. طبخة شو اسمه اليوغا. لا كيف تاكل نكسيوم. بحمو. الف الحمد. دائما الاكل الجميل يسبب حرقان، وانا ناويكم اليوم، الله يطمنك. فعشان كذا بسوي محشي باكله هو سلطة. تسفلون من الحليب و ايه انا الصراحة تدري وراي ودي اطبخ اليوم. إيه. ودي بس زيناها لك يا خال. طيب. يوم انكم تطبخون الوجبات ودي والله ما شاء الله ما شاء الله تصويرك يا خال جاب ملايين. ما شاء الله. اي والله. الله يبارك فيك. امين. هذا عشاني انا اقول ما شاء الله ما يوم قلته. كثر ذكر الله. ايه ايه اللهم لك الحمد والله غير خلق الله. حسبنا بورصة ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم. عليكم سلام. ما شاء الله. وينك يا ابو محمد؟ شوف السمنة وينك؟ داقن عليه. وينه؟ يقول مودي عيالي للسوق. مع الستر ابو محمد مسوا بالخير. لا علم علم وراه ما يجي. شلون ورا ما يجي؟ علم كله. ترى انا مكلمه بجوالي انا جنبي ما اي تدخل فتح تنقل speaker معلومة. فتح speaker. وش قال لك؟ لا بحرك يا خال. والله ما عندي اكبر. جايب حق تجريش اليوم. حقت الهاريس. هاريس الفقرة حقتي. اصبر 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 اصبر، توه انت تبي تقول تش صح؟ ها الحين اصبر يا خال. خله اقول ما شوي. اصبر شوي. 100 قدم. ابى ابتعد، ابشركم الطبخة هذه بالوكالة لاول مرة بالملف التعريفي. لا تصوت، انا اصوت. يلا يلا. الله حيك. إيه. والله يا شيء. ترى جايب كشنه جاهزة بس حط البصل كذا. موجود كشنة قويت، طيب باقي منه. لا ما اي شيء قويت ما فيه. حلو، اعطونا اياها جل. وش اللي مذوب بالصحون؟ طيب شلون بشوف؟ اصبر شوي، اصبر شوي تشوف، اصبر. مليان ماء البصل شكله، ولا ثالج ولا شيء؟ الحين جاي. جميل. وش هالحمى، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. بالاكياس ما هي باينة تصدق؟ شوف شلون بياض. يا وش حمى ما شاء الله. انا اشوف الكشنه دي تسنى حقت الكويت. وش ما في كشنه كويت؟ هذه. لا لا لا، هذه كشنه شو اسمه؟ وشو؟ واضح الحين، وضح وجهي عشان يمكن يكتبون عقد معي السعودية. ما شاء الله، الجرجير ذا من هو مصنوع؟ هذا متغذي على اجود انواع المياه عندنا في منطقة القصيم. ما شاء الله. من مقطوف من افضل المزارع اللي قاطفينه افضل العمال. ما شاء الله. طيب انت اللي قاطفه؟ ليش يا عبد الله؟ سؤال. اسأل. ليش الكراث، بما انكم انتم خبره، يعني القراع. اسلم ابو دحيم. ما ادري يعني، لا اصبر بيزلك. ليش الورقيات يربطن بهذا بخيش؟ او خيش. بخيش ليش؟ هم تبخص. جمع. شلون ابخص انا؟ وش تدرين انا؟ لا لا جمع. كأنك تدري ولا شيء. لا لا تسد ربط. رابط مربوط بشيء. قال ذاك الولد الصغير، قال كنت ارتبطت؟ قال لي قبل 3 ايام. قال وين؟ قال ابوي يربطهم بالسرير. هذه الحين ذولي بيصيرون بالطبخه ولا طبخ الحال؟ الاكل من هنا بتطلع الساعة 11 الظهر. طميطات. اي صح اصبر. لا تصدق اصبر خالي معليش لو تدخلت تكسر له شوي عشان اليد ما تذوب معك وتصير حارة. يا اخي غريب يفكرون بالقدور اهم منا انا. عادي. بس. الله اخيرا. حاسب كنت عرفت اطبخ، باخذك معي لمصر تعود. دامك تعرف خلاص مو بلازم. تروح تعود انا بمصر؟ ايه قال لك اني اعرف اطبخ انا. خلاص اجل خلي نروح ابو دحيم دام انه ما عرف. غريبة. اي نروح انا وياك. غريبة. انا اعلمك الطبخ هناك بس. لا لا مو برايح معنا خلاص. لا لازم نروح. لازم اروح انا عندي لان في. وش بك وراك هذا؟ انا كذا امارس اليوغا اثناء الطبخ. يجمع افكار. باذن الفجر ما قضينا. مو بتقول انت ما انت برايح خلاص؟ إيه. خاربت. يهدي اعصابه هو الحين. صرت تهدئة الاعصاب؟ لا تهدئة الاعصاب يصير في تركيز يعني. تدري الان لو تسوي كذا بالقدر إيه؟ تعتبر تمارس اليوغا. صحيح. صحيح. الله والله انا مو مصدق. انت شايف مقطع جديد عن اليوغا ولا شو السالفة؟ اي والله. اي بس يقول ان اليوغا تطلع ذا، سويته بس ما قدرت، جت دبانه سويت. ما قدرت اتحمل. حسين خير. وشو؟ لا تحط في. خال. ايه؟ دقيقة دقيقة انت مش قايل لي؟ اصبر التفكير. الله هذا اسم ممارسة اليوغا بالطبخ. وش هالحل يا احمد؟ ما خذ يا يوغا. اي شيء يقول تشرب احطه اليوم. لا حول ولا قوة. هذه كشنه جاهزة. طلع وجهي طلع وجهي. أزود. الوليمة. ما شاء الله علي. اطلب لنا سحور يا حسام. لا لا تاكل شيء زين. لا لا بتاكل شيء حلو. شو اسمه ذا حق الحمو؟ صيادين. نكسوم. نكسيوم. كم يجي 70 هو قوته؟ ايه انا شفت وشو؟ طبخة اليوغا. اي مارس اليوغا. بس الان نحط اللحم خلاص. وقضينا كشن ما ادري وشو. وانت اللي تسوي وش ذلك ساعة؟ خلاص احمد تفضل تقدر تسمع. بس خلاص قضيت الحين. خلاص الان انا قضيت، بسم الله. اليوم تتنام كذا من الحمو. نام بوسط كيس ثلج. تبي تلهث من 9. شكله. ها هنا برضو احمد تكفى، كل ما اخذت شوي شيء ما كذا سوي غمض. اصبر. إيه. غمض. ايه اشوفك ترى. بس لو غمض، لو ما غمض بالعين ذي ما انا بشايف انت. هذا اللي يستهزئ بالضغط يا عيال، ترى كلهم هم ضغط يا جماعة، وكلهم والله بسبة ضغط. ايه انا كلهم. رايح بالعين بسبة ضغط. وخالي نفس الطريق، جاهم ضغط واهملوه. علم اللي يشوف سي. من هو سي؟ ما بعض الناس خلها تفهم ان اللي يرفع ضغط ابوه ولا امه ولا شيء، لا يسوون كذا. ايوه يا جماعة، ترى الضغط ما ينتهى وانبه ابدا ابدا ابدا. اي والله، الله يدفن شره. امين، يدفن شر خلقه. امين امين امين. الشخص المليون بالطبخه، مدير الشخص اللي بالعالم. صحيح. انا الاستاذ احمد ونعم والله. رايحين نتقضى اليوم، بغينا نتهاوش 3 مرات. يعني ما تهاوشتي قال لكم. تهاوشنا مصوره وموثقه بعد. لا ما تهاوشنا، اللهم لك. طيب تهاوش على واحدة به سعر، يقول هذه نفس السعر، طلعت ذيك ب 12 و 21. انا اشوفه باليمنى ويشوف باليسرى. شوف الارقام عكس عيون. يقول ابغى نسافر، بياخذون قطة بعد. عكسنا. هذه وش له يا خال؟ هذه بسويه بها اللحم المفروم. ايوه. عشان؟ للشيخ المحشي الله يسلمك. والله بحولش. ابد، بس انا وهقت وبلحم. احنا نبيه خل اللحم من الاساس. طيب عندك العيال يا اخي يشيلونه. ما شاء الله. والله راني ما ادري عنه، يسوي حركات مع خالي. اليوم انا متعاقد معه انا اليوم راني. متفقين. اي والله. حلو. ولا يخلينا منهم. واللحم وش مزينين به؟ قلت شو بتزينين به؟ نبي نزين به قلت. انت يا احمد ثوبك. خلاص هز القدر، هز يا احمد. مليان. انا خلاص خل خالي يهز القدر، اصبر. والله والله يا اليوقا ما بحولش. لا احمد خل خالي خالي هز القدر. خلاص قضينا. طيب اليوقا. لا مو بالحين، الحين ما ودنا نكثر منه ترى. لا خالي ايش له؟ طيب وقلبه كذا قلبه. مبسوط تكفى. خاطر ما تنشق. لا حلو. احمد لو بغيت اسافر انا وياك بالعيد، خلي خالي هنا يسوي منيو فطور. هج هج هج. اوه نسبيه مكسرات. الله يعين. حسب بس انت اللي تطلع نار. ما انا بزين شيء انا يا ابن الحلال. قلت تنين عندنا. انا تنين. مو انت لا. طيب. اجل ما انت باخذه. ايه عندك منيو فطور هنا. عادي. اهم شيء انت ما تبي عازم خواتي يقولون بقى العيد وانا بزين لكم فطور وما ادري وش. انا ايه انا قايله. ايه قريب اختي عندي. خواتي انا ما اذكر ترى انسى. لا مو معقولة، اشاعات كانت مغرضه. يقولن خالي قايلين لهم الفطور. كم يا عبد الله تسافر؟ انا وياك بنسافر لحالنا عشان تدرب على الطبخة انت. ايه نروح انا وياك وتمرن انا وياك. مارس ايه خالي هنا بيزبط مني الفطور. قال للبنات تعالوا وانا ازبط كل شيء. مو صحيح. وبعدين اي واحد من العائلة انا موعده بهديه تجيكم بعد العيد ان شاء الله، لاني انا مسافر. وين الله يساعدك؟ معكم. جيبها. الحين اشوف خواتي اكبر منك، هذا الميزة. ما شاء الله ما شاء الله، كل العائلة اكبر منك. الا انتم بعمرك، انتم محمد قليلا من الشباب. عددنا شوية يا خال. ها اصرف باقي ملح. املح من سذا؟ لا حاضر. ليش ما جبت الملح الوردي؟ ايه ملح الهملايا الكيس جايبه، انا مسافر الهملايا جبت. لا موجود المستودع من الحين. خلاص جيبه من املح. هذا هو الهملايا جاب لك. هذا خلطة السعودية الحين. ايه جاهز، اسمها الكشنه. طيب ممكن اضيف قليلا من الملح؟ ابى اضيف انا ذا. تبي وزنه ما هو منه شيء. لا وزنه لا. وليمة. خلصت. وش هي؟ خلطات. الخلطات؟ لا اللي بالوليمه كلهن حطيت بالسوق جبتهن كلهن. الله يطمنك. هنا معجون طماطم. غير الكشنة ذي. غير الكشنه. حلو. هذه الحشوه. حطيت تو معه لوز، ما لقيت صنوبر. ايه شو اسمه؟ لوز. لا اللي ما لقيت. صنوبر. حلو حلو. ايش باقي؟ وشبعين. يلا اتفقنا ابشركم رد عليه وضاح. هذا اللي اسمه لا. وقال يجيك فلفل شقراء. زين. هذا العشق الممنوع. هذه بهارات. ورني خلينا نشوف وش هي. بهارات مشكله، بهارات السبع، كركم، هذول كلهم مهباج. اكيد صح؟ اكيد. بس بودرة ثوم، بودرة بصل. ما ادري حار عبد الله. ولا حطه. لا بدو تبي كاس افضخ وفاضخ مع النص. زود. طيب احط واحد ثاني. ايه اكلين نكسي ماكلين. اي والله. خلاص. والله شكله جاب لك مقص. ها هذا حق الفيونكة اللي تاوي يا روني. حق الافتتاح. قصة الشريط هذه. هذا ملح جبال الهملايا. اروح انا وياك يا احمد نجيب ملح صح؟ اي يحتاجه خالي. غريبة انت اليوم ضدي والزمن مدري وشو. ولا قبل معك انا؟ طبعا جبال الملح حق الهملايا ذا تراه تحتاج تكثر ترى منه. وش لو نروح نجيب لك كمية منه. في مشكلة؟ ما ثق بك يا احمد لا صراحة. لا بالعكس. نرسل لك DHL. ما ثق بكم كلكم. اجرى لحالك اجبوه. نبدا نصوره لك ونرسله نقول لك هذا هو. إيه صح. ونذوقه عنك. ايش حصى مطحون وش نوعية؟ اي لا لانه يجي انواع. ها الله يوقا يوقا يلا يوقا. يا الله. ترى شال الملعقه يا جماعة وحطها هناك عشان ما تقول ذاق بالملعقه ورجع الملعقه. غريب العناد. هذا اللي يقول لك يقول. ليلة 27 يا خال. امين. ايه يا الله يا رب واللي بالخاطر. امين. وانت تدري. امين. مو بلازم اقوله. لا تقوله يا اخي، قول ربك. قلت ربي، دائما اقول ربي. لان دائما الشكل غير الله مذلة. لا مستغرب انا من اللي يرسل لي. ايه ناقش انا واحمد تو. اي والله ارسل له وارسل لي. وش يبي؟ ما ادري عاد هو ولا لا. خصني بدعوة اليوم جزاك الله خيرا. يا ابن الحلال انا شاق ادعي لنفسي. لا هي وادعي للمسلمين. لا ادعي للمسلمين اجمعين. لا هو يقول خصنا بدعوة لعله يعني. لا يا جماعة هو يقول خصنا بدعوة لعله ان شاء الله توافق باب مفتوح، لعله ما تدري. الله كريم يا رب. الله يشفي كل مريض. امين. ويفك كل كربة مسلم. امين. عطنا الغطا. وش بيحط؟ وش ذا؟ خال حرام عليك كثرة البهارات. تراه مضغوط يا مليت من الاكل اللي هذا رز ابيض ابيض ابيض. ما انتم تبونه ابيض يعني؟ لا ما يبيها. وبعدين مهدد احمد انا اليوم. وش به؟ والله مهدد المرة تسمع بالسيارة وهو. قسما بالله تهديد. وش يبي؟ ما نبيها حب. ما هو عمره زين حب احمد، اليوم جيت لامها انت خربت وفسدت احمد. انا مفسد. ايه على خفيف. يعني احيانا، لكن على جو بعض العيال قالوا لا نبيها حبوا دهن. اقول لهم الخالص الموجود. جميل مثل يذوق قضت برجله ويذوق. الان هذه ننتظرها تبرد. علموه انه مطفي المقلاط له ساعة. مطفيه. ايه علموه. أبيها تبرد عشان نحشي الكوسه. تحشي لحم. بحشي لحم وسكره بالقمح حقه. طيب الزبادي وش دخله والنشا؟ بعدين الخطوة الثانية اقلية نص قليه. تقلي بعد ما تحشي لحم؟ اي نعم. بعدين اطلعه على اللبن. واطبخه 10 دقائق 12 دقيقة و50 ثانية كذا يعني. كم؟ 50 ثانية. حلو. بس انه لذيذ. احمد قضيت انت صح؟ إيه، لذيذ. اكتم ذا نكتمه عشان تفهم مع 12 دقيقة وما ادري كم ثانية. جعل ما يكتم غيرك. اكتمه اكتمه. اي كتمنا. لا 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 لا. انكتمنا. طبعا هنا جاء تو يجي دور القلاص. إيه. يبقى الحشي. لا ليش القلاص؟ ليش؟ طيب هذول ما انت لاني بلمس اذن احمد فلازم البس gloves. الحج احمد؟ لا اذنك بلمسه شوف. لا لا مزين الحركات. هو اللي مخشى ها؟ ايه. يا اخي لقيت مقطع تقول مخشودي، بس ما ادري وش السالفة. ما ادري وش انا قلت له تصير طبقه عشان شكله مفيدة. تلين ولا يشرب ممكن زود شربي. شكله مفيدة. هنا اخوي عبد الله. حلو. تفضل. تفضل انت. غريبة سويت لي زحمة انت. شيل عنك. قاعد انام. ايه يوقف. خلاص خذ نفس عميق. اخذت نفس عميق. بس. اعمق من كذا. هنا اللي هو الشمندر. الشمندر. طبعا هذه اخر خطوة، الخس وكذا. حلو، عشان ناخذ سناك. زيت زيتون. زيت زيتون. حلو. تستعجل على رزقك. انا اسال بس وشو؟ لانه ما قال شيء. شمندر، زيت زيتون. ايوه. مغبيه شيخ. ملح ولا وش؟ لا. أيوة. بابريكا، بودرة ثوم، بودرة بصل، فلفل اسود، شوي بهارات ايطالية، والله mix، استبعد. ملح هملايا. ذبحنا بالملح يا ملايين. عموما ترى خفيف اذكره، مو بقوي. صحيح. بعدين سوي مكس. mix. ماكس وياها. حط شوي زيت زيتون تكفى. شر. هذه بندخلها هنا الفرن ان شاء الله، ان شاء الله اني ما انساهن انه ما يحرق يا عبد الله. مت حتى كل يوم البرنامج. بس لذيذات وين محرقة؟ بس. عندك انت. إيه، انا بالنسبة لي انا عايشه. ترى يوم نصور البرنامج ترى احرق ب pastry. ايه. ايه غيرناه من جديد. والله العظيم، وقلناه بالحلقة كنا كالعادة احرق وزينا غيره. غريبة يا الخال. غريب انت. بالعكس انا اذا ما احرقت الطبق غريبة. الان هذا خلاص كذا okay، نفسخ ال gloves نروح هذا نحطه بالمطبخ ونشوي ال gloves. وش هالدعك ذا عشان مقابل ايش؟ قابل انه يصير ناعم عشان اقدر احشيه. اها. ايه لان كل زقه مع بعض. ان شاء الله ان الامور تمام. اكيد تمام، انت حاطن ايدك به. احبك يا صرت تمدح، اموت عليك. غيره؟ غيره لا. سم. الله الله، وش الشغل الفني؟ طبعا انت بتسكره اللي هو حشوه الكوسه الاساسية اللي هي هذه. ايه. كذا ندور لنا قفل ولا قصدك؟ نعير احد. حلو. سكره كذا. الحين انت بتقليه بالطريقة هذه. صحيح. يا سلام. صحيح. تعال احمد اشتغل. قريبه على طول. البس تبي اسوي؟ البس gloves وحش معي. يلا. ايه ابوي انت. كيف الهوشات؟ ما اقدر اقول شيء. ولا تفكر. خالي خلص تنتين واحمد ولا لبس gloves. يا عيال الطير هذا وش سوى؟ كساره. اربطه. اجيب الخيط والابره. جيب خيط خيشه. هذه- خيط حرير على حيط على حيط خليل. قريب. كذا يا احمد. خيط حرير على حيط خليل. انت قرا صح. طيب حيط. خيط حرير على حيط خليل. على حيط خليل. خليل. صح؟ ايه خيط حرير. إيه. على خيط خليل. حيط حرير على خيط إيه. ها. لا تمام الى الان انا تمام. هذه okay. حلو. okay. ما شاء الله جاي عارج سلامات. كوليسترول ما ادري شو اسمه. إيه. بس شو السمعة. كبه شامية. لا شيخ المحشي لك شو ابو عصام شو بدها؟ ابو عصام يعرف غيره. اخر واحد شفته. باب الحارة. لا طيح له شيء جديد. وهقتنا انت بهالمسلسلات والله من براعي مسلسل. شوف اي شيء ما به هوشات اتركه يا خال. سالفة مدري وش. اعزم عنه بحياتي انا هوشات يقول اي شيء مو المسلسل اللي ما ابو هوشات ما يتابع عبد الله زين، لو تابع مسلسل هوشات قد ما تلقى الهوشه. هي ملذ بالهوشه. اجل تخيل واحد يسولف قصة حياة شبيبة انا هابي كمخو كميخ. ايه غريبة انتم انا مال انه هوشات. لا متى جيت من الهملايا؟ قبل العيد بيومين. اي بس. بس رحتوا شفتوا ملح جيتوا. خالي يقول قطعة الحمى خلاص. الان سكره بعدين الازعاج ذا اصبر خلنا الصوت نجيب. هذا ايه خلاص الحين وقت القلي. الان نبي نقليها. بسم الله علي الرحمن الرحيم. ريان تعال امسك الجوال نروح زين الدام. غريبة الله يا خالي. عدن. اوب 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 اوب. انا اعوذ بالله. يا ربي يا ربي يا خالي. ريان النظرة النظرة يا هم منقهرين. غيرانين يا خال، ما عليك. ما يخالف ما يخالف. يكبرون ينسون إن شاء الله. زود رايك. بسم الله عليك، بسم الله. هذا منظف ولا رتب زين. ايوه افتح افتحه. اوف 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 اوف، وش الطبخة ذي يا شيخ؟ طبعا عندنا كشنة ابو محمد. شفاوة يمين. هذه المزينة اللي اليوم هو مجيد. الطماط هو واجد عندنا. عموما لا زال في مجال، ترى الطماط الان الحراج رخيص. الى الان. ايه. هذا زي يمه ايدام. يا سلام. شرطه ذي. لا والله. اي والله من كشني شرطه. منه يشم لو شوية. كيف معنا؟ هذه شرطه. تلقاها المقرة دوب. والله يهلسوني يا شيخ، اصبر. يموتون. التقديم لا. ليش يقول انا ابو محمد مزينة؟ زينة بعد. لا وانصحك بالطماط رخيص. خل حمية. اللي بعلب بيض. تحط الحين. الكشنه العلب بيض. الحين نجيبه. هذه خل حمية وحطه بصحن التقديم. خلاص هي غريبة والله يعرف يتصرف. شلون يا رجل زاد الريحة. يا والله انت فضخون. ورا وجهك يا ربي. يلا لا عدوانك يا سيري. ياوك بس ما حتى متواجد يا شيخ. امسك الجدر منه. امسكه زين لا يلزمك. قرب قرب قرب. الباقي نحطه نذعه. ضروري. راحت اللذعة يا شيخ، اصبر. ما يسد. ايش رايك فيني وانا عاونك؟ بيض الله وجهي، والله يا انا وافي قسم بالله. لا اله الا الله. افلحت افلحت يا خال، افلحت يا خال. نحتاج نحط له بثل. يلا. ولا ناخذ مرقة الحمل. امس خلص مرقة ولا ابوك ايش وش ذا؟ وش اللي ذا؟ ولا فاضي؟ ها؟ هذا. غلف لي ذي بس. افتح ذي خال، افتح ذي. هذه باخذ. اوف اوف اوف، والله يا انت قرم يا يا ابو الذين. رجعتك ادري نبيك. قال لك حبيب. اسود من سده فسق. طبت ما يرضي. لا. ترى تقول بس تنط تكرر. يعني ورقته وش اخوي؟ تعال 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 يا خال. قريب خاوه. اي صح معليش، المعذره يا خال. يا سلام عليك. هذه الكشنة حق الطباخ. مو هو اللي قبل شوي. كلته. انا فهمت الله شو حسين. تسد واحدة ولا تبي ثانية؟ ثنتين. نبي خام. سلام. خاثر. يا سلام عليك. صراحة لا تقطع بصل لا تقطع طماط. انسى امره ذا خلاص. السلام عليك. لامسه يا خال صح؟ انت لامسه، تعال. وين وين وين؟ يا ربي، اوف اوف. يا الله. ها؟ هذا الطعم، هذا الشغل. جيب العلم، جيب العلم. نسكره ثانية. لا لا، وقسما بالله هنا الطعم. يا سلام يا القلي. تعودني يا خال. لا يطول غيابك ناخذ عليه ولا وش؟ اي والله لا يطول غيابك. شلون الحب ذا؟ الله. وش هالشغل يا ابو دحيم؟ شوف شوف. بيض الله وجهك يا ابو دحيم، اغناك الله يا ابو دحيم. شكرا يا ابو سليمان. هذا الحمى، الشغل النظيف. ايه هذا باسلوبكم والله بتدقون طعم هنا. الله يشط حارتك. كيف تعرف ان الكوسه استويت؟ كيف؟ اتوقع انها طلعت فوق. نرجع المقطع عندك. لا انا قاعد امرسم. شو. انا اقف جنبك كذا. كذا غمض، تخيل انك بشاطئ. طلع صوت بحر، صوت يلا. لا لا اسكت، بحركم زين. غمض غمض غمض. محبوب براحة. شاطئ فيه. ما احب البحر. يا ابن خلاص انت ببر. ايه. okay انت في بر. انت في بر؟ ايه. طيب وين تسوي؟ غريب عبد المحسن يصدق. انت من هو؟ اعترف. اختراع مخترع. يا ربي يا خال. شو اسمه ذاك؟ ريبور. ايه، ايش الصوت ممكن تسمعه؟ اسمع. ترين ساحبين. اتوقع كذا ان الامور بالسمبتيك. يا سلام عليك. اتوقع ان شاء الله. طبعا انا ماشي بالنية. انت لو تناظره نظر زين، شفت شلون يا خال؟ اكثر من كذا ترى ما اقدر. شفت هذول مسكرينها؟ ايوه. الآن خلاص احنا ما احنا بحاجة الغطاء هذا. غريبة احرق. ما عليه ما طبعا عليه. اذا ما احرق ما هو انا. ما يصير طعمه زين. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سلام عليك. بحطها الحالة. حنيه. ترجع ثانية. يا سلام. الان بنجيب مهم. القدر، نحط فيه الزبادي، نحط معه نشا، فلفل اسود، ملح. ترى بتنفجر والله، ترى نبعد ها. شوي شوي شوي. ان شاء الله. شوي شوي حسين، شوي شوي. الله الله يا ناس يا ناس يا ناس، وش هالشغل؟ وش هالمرقه؟ شفت شلون اللون؟ علمك والله يا شاي بتك. شاي اللون شاي. شلون؟ والله يا بتك. من مزاينه ذا يا خال؟ بيض الله وجهك. صدق. بيض الله وجهك. ويا ويلك يا ويلك يا احمد. يا سواد ليلك. ما يطلع الرز لين. لا لا بيطلع لين ان شاء الله. اترس بس وما- بس حسين. وش بس؟ لا لا بس انا مش خالب الثاني. ابو دحيم انا ابي حب ودهن وانت بكيفك. خليه نص نص. لا لا حب ودهن. ماشي. بياكله يا خال ما عليه. لا إيه. ياكل باتر. ان شاء الله. سم يا خالو. خليك حبيب. اكثر من كذا اقول لك فسق. هذا الكشنه ذابت معنا، نبي نزوده صلصه ونبي نحمسه حمس لين ما تفك معنا. سلام. انت يا الله تتناشق من هالحراره قبل شوي. يا ربي. بس والله الكشنه الصدق تبي شتاء تصلح حق طفولة. شوف لونه شلون. اليوم 27، اصبر 3 ايام. محتوى الصبح. إيه، okay صدق محتوى، بس من لك شتاء. صحراوي يوفي. هذا من هو يا الخراط. يا ربي. طبعا هذا اللي تزينهم به بطاطس نيدان. وقرع وباذنجان. يا سلام. سوي شيء حمس الصلصه ازين. حلو. عشان تروح حموضتها، معنا من فارق اليوم النكسي جاي خلطات خال واحمد. والله بدا حلت هو. والله انا ما مارست اليوغا اليوم. ايه. كان تعبت، لكن الحمد لله. طبعا هنا اوف اوف، شو تسوي يا خال؟ هنا الزبادي. ايوه عم تشخله يعني. اي شيء انت تشوف انا اسويه غريب، إيه؟ اعرف اني انا مقلدن احد. ما احب اللي يعترف والله يجوز قسم. بس شكله هي قالت ان فتحات اكبر. لا هذه بس ما بقول. حافظ مش فاهم. غريب اسلوبك الدكتور. ترى مو معناته الدكتور تقعد تمزح كذا مزحات غريبة. عشان كذا انا ما راح ازين سنوني عنده، لانه يمكن يحط ببنج ويمكن يسوي شيء. اوف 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 اوف. انتقاميه يعني. ايه يدخل القفص قدامي. إيه، اسال الله يوفقك دنيا واخره. خالي بيدنا فجر ما قضى. اسلم يا عبد الله. حطينا الجزر على الخلطة. يا سلام، هذا حسبه قارع قبل شوي طلع جزر. بعدين البوتيتي. هم يقولون ايش خلط ذا؟ ينشخل طيب ولا ما ينشخل؟ الرن ولا والله يا خال ما تزين شيء الا عارف ان شاء ما الله. انك ما ترد الصبح. مشغول قاعد اتابع مقاطع. عندي ملف كامل طبخات اسمه. باسر شيء جديد اجل. قويت ذا. بكره شيء جديد. ايه يا اخي بخاطري ايش اطبخ شيء بالمانجا. بات نزينه بس. شوف فيه. ترى مشغل. الله كيف صارت؟ الله. سلام. وش فكرة الشخر ذا يا خالد؟ ليش يشخر يعني؟ خالد وش بك وش بك وش ذا؟ لا تكفى تكفى تكفى. كلش اللي ذا. لا تمام اليوم. قسما بالله اني جاي شفت الصوت قلت يمكن انساه، وانت ما نسيت وين صح؟ لكن مستحيل واضح. انساك يا حبيبي. الله. رجعنا مش خال. ايوه النشا. حلو. عاد هي الكمية نسيت وش هي قائله. غمض حط. لا مو حلو. غريبة ذا ما يبي. لا شخلت جيتك. طق طق طق. يا سلام عليك. نجي هنا. تحط بو ماء ولا ما يحتاج؟ حطيت شوي ماء. كل ما قللت كل ما الخضار يطلع ماء. حلو. يحتاج يكون خاثر. ما تكثر الماء. بس لما نحط شوي نجيب قدام. ترى كله على البارد ذا. وشو هذا الى الحين؟ لازم على البارد. حلو. صراحة نفس خضراء عربي. قال لك بو قرع طيب ولا ما جبنا اليوم؟ ما اعطيتنا يا خالد الاسباب. حقك شخره ذا. عشان ما يتكتل ويكون زي اللبن، لانه هو زبادي مش لبن. يا زبادي يا لبن. صح لسانك. شكرا لك صفقة. الله الله. طيب حلو. ذاك الولين من خالك صدر انا والله وسع صدر خالك. الله ضربان وش بك انت؟ وش جاك وش جاك؟ يا ساتر. صح. وين انت الحين؟ يوغا. انا الان في في شاطئ، في ناس يلعبون طائره، الله. في منقذ قاعد يشوف واحد غرقان. كمل لكم بعد شوي. فلفل اسود، حلو. ملح هملايا، اعطوني ملح. لانه ما اتوقع قبل اليوم بيكتبون لي شلون يا خالد؟ كيف خاطرك شلون؟ يا سلام. عندك بعد؟ اوف اوف. طبخة اخوي زي من طبخك يا خال. ورا ما رديت. ملح Big Panther. Okay. Big Panther. صحيح ودي. طبعا نحط ايوه وش نحط قليلا من الماء. حلو. عشان ايش؟ عشان يصير لبن. ممتاز. بعض الناس يقول ليش ما تجيبون لبن؟ طيب انا اقول لهم روحوا الحساب ذيك واسالونا. سلام. جيب جيب. الان نضع الكوسه المقلية. المقليه. يا سلام. يا سلام علي. طبعا ما يمنع اذا كان لازق شوي من ذيب عادي. يغضوني مع الزبادي. صح ما راح يبان مع الزبادي. ترى القمع عادي عادي محشيه. عادي، احنا ما نعير احد، القفل ما عادي. هذا اللي بنكسره بنات. ايوه. بسم الله عليكم. كيف الطعم؟ يا سلام. عشان ما ندحك يا خال طلعت زينة. يا بعد راس. يا حلو. يا سلام. شوي ماء. لاني احس اني الى الان الزبادي ثقيل. طبعا الى الحين ما شبيت عليه أنت، صح؟ ترى في طريقه صحيحه بقى، هذه بعلمكم اياها. بعد ما تقلي الكوسه انزل يا بزر. وراك لازق انت، وخر. ما لزقت ولا جيت. وخر وخر. المعلومة اهم منه، اسمع. الكوسه اذا قليته يحطونه بماء حار. حلو. يغسلونه يمكن 4 دقائق عشان ما يطلع اللون ذا. شوفهم بعض الناس ما يبي اللون هذا، شفتوه؟ اها، هي. احنا عادي، لا عادي. ايه، ما انا ما ابي. بعد ما يخلص، طبعا ما في حد يتكلم، بعد ما يخلص كذا سمنه نحطه بصينيه ونسوي عليه طشه. الله الله يا الطشه. اتمنى لكم في قراءة. سحورا هنيئا في 27 رمضان، واسال الله لنا ولكم التوفيق والسداد. لني. اذا شبك اصابعه هو عرف قضينا. إنه جاي طامة. الحين شكيت عنه. يا سلام. قضينا ان شاء الله. ولا جو هناك يلا. حتى انا قبل ربع ساعة قضينا. يا سلام. بسم الله عليك يا ابو دحيم. اي هذا واحد، اثنين، واحد يسرق، في واحد يسرق، ها، ثلاثة، أربعة، خمسة، سلام. سبعة. يا رب. بس يكفن يسدن القطار الثانية. كيفكم؟ انا اهم شيء ذا عندي. ايه يا شيخ الصبر، حط شوي. لا لا لا، ما عليك. امس جربت يا ميكرين هن والبرتقالية. يلا. حطهن تراهن واحد ولا واحد. ما انك قايم بك خرقان. واحد بس. والله حار. لا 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 ذا. لا، فلفل شقرة زين لان ابوها كذا معجون. الله وذا وشرب امرقه. لكن اللون شيء اللون. كله ما لازم تحكي لينا، الخال طالب يا ابو دحيم. الخال ما نقدر إيه، نمشي. الخال اهم شيء زين الكوسه لنا. سلام. يا ربي هذا اللون عليك يجنن. اوف اوف. يشبه لون خشمك. زين الحبة. يا وينك خطرة. طب ترضيك الحين هي ولا لا؟ من لا. على حسب، اذا اكلناه شفنا الحبة لينه. ايوه. لكن مرة نعطيه okay. okay. لكن حاليا لا. بس شوف النمر يا خال، يا حاليا الله. الان ما ندري. اكيد اكيد. زين. اكيد، اهلا وسهلا. انت بديت شق طريق عليه. يابا يا اهلته حق كويت والله يذبحه. يا وليد يا ناس، جبنة الماعز خرافية شاي. هذه بالزعتر، هذه بالزعتر. جميلة. من قال زعتر؟ وين انت الحين؟ انا الان في قطار طالع من ما ادري وين، بس داخلين على دولة ثانية. الله الصراحة. الله يسلم عمرك. في حد سكرك، في واحد جايب شاي. يلا. قطار. والله احنا فكاهيين. جدا. ما ادري وش تقدم. اقسم بالله ثقيلين دم، بس عاد شو نسوي؟ تحملوا لازم يا خال. تقبلون، لازم نقبلكم. صح. مع بعض قاعدين حلو. مع بعض. مع بعض في مع قارة. بعوض. لا، مع بعض. مع بعض. اقول انت خليك بشغلك. انا بشغلي الحين، انا بشغلي. ايه يا ابوي يا ابوي. الحين تصك علي يا ابو دحيم. الله. يا سلام. بالله ما يعورك قلبك انك تسكر عليه. ارحم من ايوه غريبة خمسيني. انا وقت السلطة. يا سلام. المقادير. يلا وين مقادير؟ مغبيهم بالديل عشان عشان ما حد ياكل. جايب شيء خاص السلطة. طيب انا مغبي هنا. لا، جايب نبيل السلطة. تصلح؟ شوف شوف. الله. وخلاص حبيته. تفضل اخوي. تطنز. يلا. اي هذا كبير، ايوه يعني هذا الشغل العدل. يس. الله. خذ بالك. عطى جرجير يا اخي، ما نبي كمية الجرجير واجد. غريبة يقول لك احمد. قبل تصل 50، قبل تصل 50 كل الخروف. ايه. بعد ما تعدي 50 إيه. كل اللي ياكل الخروف. حكيم يا خال. واضح. اجل خذ. لا يا عيال تكفون. ما سمع. الخواريف واجد، معليش الاحترام الشديد. اسف. هنا هذا هنا وشو؟ هذا فجل، يا سلام. وبعدين وهنا الذرة اللي المني. الميني اللي ما طبخت ولا شيء. ايوه. اوكي. اوكي. وش طعمها؟ ذره. كرتون يابس. هذا الشمندر. اليوغا اليوغا يا خال، اليوغا. الشمندر. اليوغا تكفى. لا تنسى لا. لا مو غريب اسلوبه يا عيال وحوس. انت تبي ذولي صح؟ اهم اهم شيء ذولي. اهم شيء. يا سلام. اهم شيء طبعا. والله هذه اللي بالمخيم خالوه. لا هذه نسخه مطوره. goat cheese. انتقلنا الديرة. هذا اللي هو شو اسمه؟ هذا الان شوف، هذا طبعا زعتر بري طازج. يا سلام. انا قاطفه بيدي. سعود تراك تبي تنضرب قدام الناس، طيب عادي تقطع لي. وانا ما ودي اذا شافك احد تقول هذا اللي ضرب الخال. لا. والله العظيم حط له جبن. طيب انت حنون. تصير نفس ذاك المندمج. هذا وش هو المكونات؟ هذا طبعا هذا بعد دراسة ايوه. 8 سنوات في داخل امستردام. وش مكوناته؟ اوكي، طلعت بالوصفه ذي اللي هي يعني انت رحت امستردام؟ اونلاين. بعد دراسة بالتيك توك. ايه هذه والله من عندي. هذا زبيب مع شوي ماء ومطحون. يا عقب ابنا. حطه على ذا. صحيح، حطه، تقدر تحطه، تفضل، ممكن تاخذ الشرف ذا. واضح انك ما تبي. ساتر. عليك يا سعود زبيب. بس اقسم بالله انه اكله بالمخيم الى هنا يمكن بشيء. ورا ما تهاوشوا. اول مرة اذوق الشمندر. ورا ما تهاوشوا. ها؟ اول مرة اذوق الشمندر. صراحة انه طعم. ورا ما تهاوشوا يا اخي. انا جيت انا جيت. غريبة 27. شفتوا تدريتوا ليش اغبي مكونات؟ واضح وصريح. لانهم ياكلونه قبل. السؤال. هذا رب خلي يرقص ما أقدر. سؤال المكسه ولا نخليه زي كذا؟ لا هذه نخلي زي كذا قبل التقديم نسوي طيب لها. ورا ما تخليها كذا. ليش؟ بالشوكة تاخذ. نذهب الى الكوز. يلا. تقول لازم تحركه، قل لي ليش؟ ليش؟ لانه يفصل اللبن، تقول هي. ايوه. نحب، لا طبعا بحط حسابه بندخل كلنا نشكره. شلون بلكه؟ بلكه من عندك إيه. ضروري. ننشر له وبلكه. تستاهل. بلكه من عندك انت اهم شيء. تستاهل، غريبة ما صار ثقيل، لازم احط قشر زيادة. يروح يلا. ينشن. يروح من شيء؟ إيه. حنا ننشر له. بس خلاص. عشان نفتك من الطاقات ويجيب. شلون افتك منها من السلطة؟ وين تعال السلطة؟ هذه السلطة فوق النار. هات هات هات. اي ابوي تذكرت ايام البرنامج. اضرب التلفزيون. غريبة. كاميرا هناك انا. غريبة ضحكت. طبعا ايش الوايرات ذولي؟ ايوه. فيه هنا حديد. تمام؟ شوف هذه باقي. هذه باقي العلامات حقت رمضان. هنا في ماسوره، في كاميرا هنا اللي تجي بقى. ايه اللي تجيب المكونات. فوق. والله هي كاميرا. في واحدة هنا، اثنتين، ثلاث، اربع كاميرات. كلنا هنا طبعا. طبعا هذول زيادة على الكاميرات اللي عند عبد الله بالصراحه. تقدر يقصد شيء. صدق اول برنامج اخذ كاميرات الديوانيه انه يا اسهل. كم ملعقة حطيت نشا؟ الصراحة حطيت اقل من ملعقة، لكن الان يا شيخ ملعقتين. الان زود خلاص زود خليني أذكر. زود. حط شوي نشا. ايش وضع العطش بكره؟ غريب انا جنبك انا ملعقة اكشف حط من ديكور. يا اخي ما احب، ما تعودت انا بحكم اني طير بر وكذا بعفش. لاني اكشت معي ملعقة واحدة احفر بها اذا غرزت. اوه. ايه انا وصلت 6. طيب وش هو طيران البر؟ طير البر؟ ايه. صقر. لا. لا معروف. لا. وش طير البر؟ وش هو طيران البر؟ البر. لا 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 تشوه سمعة طيور البر، في ناس كثير يقول انا طير بر، اقلب عليك واوريك شلون. لا ما زيك من كلهم طيران البر. لا عيب عيب عيب. اتبع يبغى تشبه نفسك، شبه نفسك شيء زي هذا شفت يوم اقول لك تغسل عشان ما يطلع اللون هذا. ايوه. عشان تغسله من الزيت. طبعا هو عادي ما يفرق. عادي ما يفرق. بس ممتاز. شيء الطعم هنا سمن. حلو. Okay. هذا عشان نحط به، قل لي ايش؟ ايش؟ المفروض هو صنوبر او اي مكسرات، انا بحط لوز، نحطه فوقها. نسكره، نقلبه شوي، خلاص يصير جاهز للتقديم الان. خلاص. بس يبينا نقرشه يعني حقت طشه. يا سلام عليك. تقول حط طشه. خلاص. احنا نمشي على الوصف. يا سلام عليك. ما تزين الشين يا خال. يا حبيب قلبي، يا حبيب اخوك. الله. جميلة. نسيح السمنة. Okay حبيب قلبي. Okay. لا ما بطيت. وش اللي يبطي؟ اللي يبطي من كبر. اكل اخلص يا ابن الحلال. طيب اسلوبك انت وراك. اقول احنا ميتين جوع، اخلص. طيب الرجال قطعه. ايه ترى واقف هنا بعد شوي. اسف كاني حق قلبي ترى. كبيرة من العقل يا عبد الله. هي اصغر واحدة. خلاص كذا من لازم. يمشي كذا كذا، يمشي كذا كذا. صدق؟ رجال ما استوى اجله. ترى يصرفك انت بكيفك، انت ارجع. الله عليك. يا سلام. وش ما يستوى؟ نعم جايك جايك جايكم جايكم استوى. تعال خلينا نشوف ذا الحين. هذا من هو له؟ هذا إيه. هنا في فيران عزمهم. خلاص خش تبي ما ينخدش ولا تنخدش. وش اللي ما ينخدش؟ خلاص يعني بدا. ترى الفيران مشتهياته نص استوى. إيه. وشين؟ انا بقلبه بس. الا واحد في فار واحد إذا ما يبي قل لي وقف. لا يحلب خلوا شوي قريب للنار. الله يكفينا شره ان شاء الله من يسمع. والله يا ناس من مسوي الكوسه باللبن. خاله. السمنة دي لو تكتبون معي دعاية واعلان وكذا رعاية موافق. دهنت على كبار. اعوذ بالله. خالد ترى واحد. 1 2 3. اوه. قل لي ليش سكرته؟ ليش؟ خفت يهج. لا عشان نكتم البخار. ايوه. النكهة هي قيلته. يا عبد الله خذ جواله بالك تكفى. شلون هرجة تقوله؟ تقول بلك. عرفنا مصرية. خلاص بعدين تحرك الطشه. هو من قال طشه. سلام. بالله شم الريحة. صراحة غريبة انت شبطت القدر ما شميت. جاك اللي بيحترف لك جاك. استعد. عشان تدري طبختي جايب جمهور، شوف شلون. والله اني سويت سلم. ما بنركع تعادل. القطار يا شيخ يرج. عبد الله اكتشفت ان خالو له فانزات. ايوه. بالحرم من غير يمشون يسلمون عليكم، سلمنا على خالي. هذول ملائكة. اعوذ بالله يا ساتر. واو. على اخلاقك يا شيخ. معدوداتهن صح؟ ايه. اصغارنا ما عدناها. لا صغار هين ما يبقى استثنائيات الصغار ذول. لكن يا اخوي والله قسم صدقني ان تراه موافق 27 عشان ما تنسون هالوجبه. اذا بغيتوا تقولون نبي اللي ب 27 ليلة 27. ليلة 27 إيه نفس الوضع. ترى كنت مشغول انا اليوم، بس دق علي قال لي لازم تجي لان انا بزين رز، ابى رز لازم تذوقه. ترى انت اول واحد يذوقه، اول واحد. او تقلب. استاذ سويت بعيد الله الله الله، قنيصي بيقلب بالجوال حقي يا ناس، سنابي يمه مو قادر اتخطى. بسم الله. فنزاتي شوفوني معه، شوفوني معه، طلعني معه بعدين. يلا يلا. واحد واحد اثنين ثلاثة. ما شاء الله. خربت الفيديو يوم طلعت معنا. عد عد عد. الله. رجع الرز. ويلي اويلي اويلي. هذه ما بتبيعي هنا. تدرس الحكاكه. اوبا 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 اوبا. شوف وجه احمد. الرضا. احمد يبدو سعيدا. اكيد لازم احد يشوفك ولا يصير بعد الدنيا وغيره. كلكم مو بس بعد أنت. الدنيا لا وغيره. تصير مشهور. شغل امي يا ابن غيره اذا الحلال، لازم تعشينا راضيين رضينا. كلهم. فاهم. السلام عليك. عطنا رايك. خذ. لا لا ابد ابد. الله. ما اثق، انا ما اثق. ايوه جينا هنا. شيل القدر. لا ما معك. شيل القدر. هكذا شنو تقال. جايين هنا؟ خفت هناك يمكن تصورون بتخلونا. حاول حاول. يطلع بالمحتوى كامل. 24 لازم اسوي لي ظهور. ايوه. إيه. كذا ظهور. مقتات على المحتوى انا. نعم تفضل، تبي شيء؟ يوقع. يوقع. صح صح. وينك؟ الان انا قاعد اسوق مايباخ وعبد الله قاعد يصب لي قهوة. أوه. السليم يمسح القزاز. يا ساتر. الله. سعود فهد قاعد يشتري على الطريق متعطل طفران. الله يوفق عدوك. توقفني طيب. الصراحة إيه. اذا ما وقفت لك انا يقف لك قلبي. يا بعد انا ابشركم. سلام. رجعت العلاقات. ايه بدت شوي شوي هي. الاكل شفت الاكل شلون؟ يا سلام عليك يا خالد. بسم الله. يا ربي. يا سلام عليك. ابغى احسن صحن عندك، افخم صحن. اوه ربي. ما شاء الله. انبسطنا. يهنالك يهنالك. محبوب راحة. ايه. مو بدليل، مو بدليل. والله. بدليل. نبعد عن العين العين. ما شاء الله تبارك الرحمن. وش يدريك ان الشلة اللي عندك كلهم بدوا يكبرون يقلون اللي حول حكاكه. والله الحمد دايبه. من قال حكاكه يا عيال؟ يا سلام. دايبه. ما شاء الله. الله عليك يا ابو دحيم. غريبة ما عندكم صامت بالجوالات يا عيال. غريبة. حط يديات كذا الحين عشان ما تمسها النار، اكيد تطلع زينة. لا الحمل الوحيد. ما شاء الله علي، ما شاء الله علي، ما شاء الله علي. يبغى وجهك يا ابو دحيم الله على يسلمك. الشغل الزين. شكرا يا خالد. حاب اوريكم انا هذا شغلي وهذول قاعد اعلمهم، فان شاء الله بتشوفونهم ان شاء الله بعد ما يوثقون باذن الله. قاعد ننتظر يوثقون حساباتهم ان شاء الله. لا اله الا الله. اذا وثقنا طيب. الله يوفقكم ان شاء الله. لا بس اعطونا نسبه من الاعلانات يعني. وغيرها. بس الله يوفقكم. يلا يا شباب يلا تكفون سريع سريع. ورقت هوش انت طيب. لا ما هوش، اقول سريع سريع عشان ناكل. طيب وين سلطك؟ راحت قبلي. يلا. والكوسه بلبن؟ قبلي. يا سلام. يلا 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 جو جو. شلون اصورك؟ وانا اسوي اليوغا قدام الرئيس. يا سلام. وين هو طيب اليوم؟ والله.